جواد، اليوم سمعت معلومة خرافية بنقدر نعمل عنها حلقة. ايش المعلومة؟ المعلومة هي بتعرف انه شركة روك ستار باعت اكثر من 27 مليون نسخة من لعبة GTA سان اندريس؟ والله جد؟ جد. انت لعبتها زمان صح؟ لعبت الفايس سيتي برضه. على ما اظن انها زمان كانت مشهورات صح؟ مشهورات كثير. طب ايش الفكرة؟ الفكرة هي ان نعمل حلقة عن اكثر 10 العاب انباعت بالتاريخ. فكرة ممتازة والله، بنعملها. تمام، معناها حلقة جديدة. بالمرتبة العاشرة عندنا لعبة أو لعبتين بالتحديد من نفس عدد المبيعات. اللعبة الأولى Red Dead Redemption 2 من تصنيع شركة روك ستار اللي حكينا عنها بداية الحلقة. اللعبة الثانية تترس نينتندو، واللي من الاسم تعرف إنه المصنع هو نينتندو. هاي اللعبة من أشهر ألعاب التسعينيات رغم بساطتها، وهذول اللعبتين حققوا مبيعات ضخمة وصلت ل 43 مليون نسخة. جد بتحكي؟ 43 مليون نسخة؟ احنا بعدنا بأول الحلقة. جد، والقادم أعظم. بالمرتبة التاسعة عندنا لعبة رياضية بامتياز وبتساعدك تحافظ على لياقتك البدنية، وهي لعبة وي فيت اللي أطلقتها نينتندو عام 2007 وقدرت تبيع منها أكثر من 43.8 مليون نسخة. شوفوا، عشان نكون متفقين مع بعض، الناس نوعين. النوع الأول هو اللي بيسجل بالنادي وبيلزم فيه عشان يحافظ على صحته ولياقته البدنية. النوع الثاني بيسجل بالنادي بروح أسبوع وبتركه. بصراحة أنا النوع الثاني. بالمرتبة الثامنة عندنا واحدة من أشهر الألعاب، وهي بالأصل مسلسل كرتوني قديم وهو بوكيمون. هذا المسلسل طلعت منه عدة نسخ كألعاب، أهمها بوكيمون ريد جرين بلو يلو. اللعبة صدرت عام 1996 وحققت مبيعات خرافية وصلت لأكثر من 47.5 مليون نسخة حول العالم. صدقا أنا ما تابعت مسلسل بوكيمون أو لعبت أي لعبة من المسلسل مع إني سمعت فيه. أنت هل لعبت أو شفت مسلسل بوكيمون؟ اكتب لي تحت بالتعليقات. بالمرتبة السابعة السادسة لعبتين بطلهم واحد من أشهر الشخصيات بعالم الألعاب وهو ماريو. طبعا أكيد أنت من الناس اللي لعبت ألعاب ماريو. هذه الألعاب اللي لعبها الجيل القديم والجديد، منها لعبة ماريو كارت 8 المخصصة لألعاب السباق واللي وصلت مبيعاتها لحوالي 52 مليون نسخة. اللعبة الثانية وهي صاحبة المرتبة السادسة لعبة شباب المستقبل سوبر ماريو بروز. تم إصدار اللعبة عام 1985، يعني قبل ما نشوف أول بلاي ستيشن، وحجمها كان 40 كيلو بايت. ايش بتقول؟ 40 كيلو بايت؟ مستحيل كيلو بايت، مش حتى ميجا بايت. وقف عشان الناس تفهم علينا. عادة ألعاب الكونسول اللي موجودة بهاي الأيام حجمها بتراوح ما بين 1 لل50 جيجا بايت إذا مش أكثر. 1 جيجا بايت بيساوي 1024 ميجا بايت. 1 ميجا بايت بيساوي 1024 كيلو بايت. يزيد بيقول إنه لعبة سوبر ماريو حجمها 40 كيلو بايت بس. مثال ثاني، الصورة اللي انت بتاخذها بموبايلك، هاي الصورة حجمها بتراوح ما بين 1 لل10 ميجا بايت إذا مش أكثر. انت بال1 ميجا بايت بتقدر تحط 25 نسخة من لعبة سوبر ماريو بروز. إيش طبيعي، ما لاحظت إنه دقة اللعبة ضعيفة، وكمان ماريو ما بيعمل إيش غير إنه بركض وبيقفز فقط. صح، معقول. خلاص كمل. أنا متأسف. نرجع للعبة اللي حققت مبيعات ممتازة وصلت ل 58 مليون نسخة. وللعلم احنا بنحكي عن مجموع نسخة واحدة من كل لعبة، يعني مش مجموع النسخ كلها، لانه في كمان نسخ ثانية غير اللي حكيناها بس ارقامها منفصلة. ننتقل الآن للمراتب الخمسة الأولى، وبالمرتبة الخامسة واحدة من أحدث وأشهر الألعاب حتى الآن، لعبة ببجي. طبعا ما في حدا ما بيعرف أو ما سمع بلعبة ببجي. هاي اللعبة انباع منها خلال أقل من 5 سنوات
75 مليون نسخة. للعلم أرباح ببجي وصلت عام 2020 لرقم خرافي و2 مليار و600 مليون دولار. هاي المعلومة حكيتها بحلقة 10 حقائق حول ببجي واللي بتلاقيها تحت إذا حابب تشوف. بالمرتبة الرابعة لعبة سيتي وأخيرة من نينتندو بهاي القائمة، وهي لعبة وي سبورتس. طبعا من الاسم بتعرف انها مخصصة للرياضة، وفعلا داخلها 5 ألعاب رئيسية منها التنس والجولف. هاي اللعبة تم إطلاقها عام 2006 وحققت مبيعات وصلت لحوالي 83 مليون نسخة. صحيح مالي بالرياضة، بس بحيي مطورينها على هذا الرقم الجبار. بدأ تصفيق. بالمرتبة الثالثة نسخة ثانية من لعبة تتريس اللي حكينا عنها أول إشي، بس من تطوير شركة ثانية وهي إلكتريك آرتس أو EA. هاي اللعبة كانت مخصصة للهواتف وقدرت توصل لرقم تحميل ضخم خرافي جبار وهو 100 مليون. يا الله على الرقم الرهيب. لعبة تحديات بسيطة قدرت توصل لهيك رقم. صدق اللي قال الإبداع تسوده البساطة. بالمرتبة الثانية لعبة أنا شخصيا بحبها وبلعبها إلى الآن، وهي الجزء الخامس من جراند ثيفت أوتو GTA 5. تم إطلاق لعبة GTA 5 عام 2013، وهي لعبة الأكشن الأعلى مبيعا حتى الآن بحجم مبيعات 160 مليون نسخة. رقم حلو، والأحلى هو الأرباح اللي وصلت ل 6.4 مليار دولار أمريكي. هذا الرقم أكبر من صادرات بعض الدول مثل الصومال وجيبوتي. نعم عزيزي المشاهد، أرباح ألعاب الفيديو تتفوق على صادرات دول. نتمنى إنه نشوف ألعاب عربية تصل لهذه الأرقام. قبل ما أحكي عن اللعبة الأولى يا مخرج حط صوت الدرامز. تمام. الآن مع اللعبة المنتظرة وهي صاحبة المرتبة الأولى، لعبة ماينكرافت. نعم، اللعبة السويدية البسيطة اللي بتسمح لك ببناء عالم كامل خاص بك. هي صاحبة المرتبة الأولى بمجموع مبيعات تجاوز 238 مليون نسخة. لعلمك تم بيعها عام 2014 لشركة مايكروسوفت ب 2.5 مليار دولار. هون لازم أوقف وأقول عبارة جميلة عن البساطة. بين الجمال والبساطة علاقة أزلية، فكلما زادت البساطة زاد الجمال. الله عليك، الله عليك. لا داعي للتسقيف، لا داعي. هاي كانت أكثر 10 ألعاب انباعت بالعالم. إيش أكثر لعبة عجبتك؟ سوبر ماريو. تمام. وانت إيش أكثر لعبة عجبتك؟ اكتبها تحت بالتعليقات، ولا تنسى تحط اعجاب للمقطع وتشترك بالقناة، ومن مرة فعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. نشوفك المرة الجاية. مع السلامة.